صحفية إسبانيا عن تحضير نادي برشلونة لمفاجأة خلال فترة انتقالات الصيفية المقبلة بالتعاقد مع الجزائري رياض محرز من لايستر سيتي الإنجليزي. وفقا لما نشرته صحيفة جول دارياتو الإسبانيا، فإن الدولي الجزائري الموهوب رياض محرز سيكون مفاجأة برشلونة في الميركاتو الصيفي المقبل عقب مستواه الرائع رفق لايستر سيتي بالموسم الجاري. وأضافت الصحيفة أن مسؤولي برشلونة يعتقدون أن محرز سيكون بيدرو رودريغيز لتشيلسي بالصيف المنصرم في صفقة قدرت ب25 مليون يورو. صحفية إسبانيا عن تحضير نادي Regardez, Riyad Mahrez acheté au Havre en janvier 2014 par Leicester pour 450 000 euros seulement. Et selon nos infos, deux clubs sont déjà prêts à mettre 41 millions d'euros en fin de saison pour l'acheter, Tottenham et Manchester United. Sa valeur a donc été multipliée par 90, c'est assez impressionnant, c'était le bon coup. Il y a un peu de 150 000 euros seulement. Et selon nos infos, deux clubs sont déjà prêts à mettre 41 millions d'euros en fin de saison pour l'acheter, Tottenham et Manchester United. Sa valeur, impressionnant, c'était le bon coup. Il y a un peu de الإسباني أن ريال مدريد يرغب في ضم الجناح الدولي الجزائري رياض محرز لاعب ليستر سيتي في فترة الانتقالات الشتوية المقبلة. أضافت الصحيفة أن إدارة فلورنتينو بيريز تريد الظفر بالمحرز الذي ساهم في تصدر ليستر للبريمير ليج بتسجيله 13 هدفا فضلا عن صناعته للعديد من الأهداف، ذلك لتعويض خيسي رودريغيز الذي من المحتمل أن يغادر الفريق في الميركاتو المقبل. أن ريال مدريد يرغب في ضم الجناح الدولي الجزائري رياض محرز لاعب ليستر سيتي في فترة الانتقالات الشتوية المقبلة. أضافت الصحيفة أن إدارة فلورنتينو بيريز تريد الظفر بالمحرز